لا كوتور دائما كيشوفوا لك ديك الشوفه ديال كوتوريير مثلا خياطه، ولكن انت كتفرضي راسك على لي كليون. دونك انه هو اللي جاي عندك المغازان ديالك، او هو اللي انت كتفرضي راسك. مثلا ما كنخدمش نامبورط اي حاجه. مثلا ملي كيجيو عندك المغازان ما كتخلي حتى شي حد يشوف عليك هذيك النظره ديال كوم كوا راه انا كون ما كنتش كوتوريير راك انت مثلا ما غاديش تلبس. الى انا مثلا الا كان عندك ان ايفينمون ديال مثلا كان شي عرس مثلا، الا ما صايبتلكش اون بيس مثلا بحقه وطريقه او شي حاجه اللي راه ممكن تقلل من النظره ديال الناس ليك. مريم شهبون 32 سنه، فونداتريس دو ميرفا ديزاين افيك مون اسوسيي فاطمه زهره حافظ. قلنا علاش ما نصايبوش دي زارتيكل ونشوفوا الاراء ديال الناس. بيان سور بدينا بالناس اللي قرابين منا، لا فامي، حبابنا وصحابنا. كان عندنا ان بروبليم في لو شيفر دافير، فكنت يدينا 500 درهم لكل وحده فينا. دونك كان لو ديماراج ب 1000 درهم. خدينا لي ماتيير بروميير، صايبنا دي زارتيكل، شي حاجه اللي بسيطه بيان سور. لقت الاعجاب ديال الناس اللي قرابين منا. تقريبا بعنا نص ديال لي برودوي، رجعنا لو شيفر دافير بلس لو بينيفيس. هذا هو اللي كان الحافز ديال اننا قلنا علاش لا نديرو ان بروجي، وعلاش لا يكون ان غون بروجي. يعني من بعد عام اننا لو بروجي ديالنا يخرج لحيز الوجود. بيان سور ديك العام ما داش ساهل، كما كنقولوا مزيرين السير ديال السبرديله والجره. وجدنا لي زارتيكل، كما قلت لك كان لو شيفر دافير ديالنا قليل بزاف. واخا كنا خدامين في هذيك لا بيريود، مي فينالمون الوقيته اللي لقينا اللوكال وصافي كان خاصنا اننا نديرو الديماراج ديالنا. بيان سور عاونونا الوالدين شويه، كو سوسوا من طرف فاطمه زهره او لا انا. وبدينا بان شيفر دافير اللي زعما خول لينا اننا نكريو لو ماغازان ديالنا في واحد لونطوراج لي زوين. ومن ثم كان لو ديماراج ديالنا الحمد لله كان ان بون ديماراج. وبالنسبه لي زارتيكل ديالنا لاقوا الاستحسان والاعجاب ديال لي كليون. ولكن الديماراج هو ماشي النهايه، يعني صافي درنا ان ديماراج راه صافي ارتاحينا. بالعكس تما يلاه بداو لي ديفيكولتي. لقينا لو بروغرام ديال امباور هير اللي فيه تلاقينا مع دي فورماتور، دي غران فورماتور كيما قلت لك، سواء في لو كوتي ماركتينغ او في لو كوتي فينانس، في لو كوتي كوميرسيال، اللي فادونا بزاف. واللي تلاقانا مع دي انتربرونور وحدين اخرين اللي ماشي في الدومين ديالنا، ماشي في الدومين ديال لا كوتور، مي استفدنا منهم بيان سور بزاف. كل واحد يعني بالاكسبيريونس ديالو، بالناس اللي ديجا فايتيننا في ديجا عندهم ان بروجي ديالهم. يعني لي ديفيكولتي اللي لقاوهم هما نحاولوا من ايفيتيهم حنايا ما ندوزوش بهم. اصلا لو برينسيپ ديال ميرفا ديزاين هو لو ميلونج اونتر لا مودرنيتي اي تراديسيونيل. دونك دائما كنحاولوا في لي بياس ديالنا ما تكونش 100% تراديسيونيل وما تكونش 100% مودرن. كنستوحيو تو سكي ناتور، كنقلبوا على اي حاجه اللي كاينه في لا ناتور، بحال في الطرزه، بحال في خدمه المعلم. بالرغم انها بلديه 100% كنحاولوا ندخلوا ليها لا توش مودرن. بحال الطرز كنعتمدوا على لا بانتور بلس طرز بلس كنقلبوا على تو سكي شي حاجه جديده، شي حاجه ماشي فيهاش العين بزاف. هكا كتخدم. وصراحه كانت عندنا اون كوتش ديال لونتربرونيا
هي اللي اقترحت علينا، وصراحه قلبنا على لو نون بزاف. دائما ما كناش حتى كنعزلوا شي لو نون كوميرسيال ديال لو بروجي ديالنا ما كيعجبناش. ابري لو كوتش ديالنا هي اللي اقترحت علينا ميرفا، جات من مريم فاطمه زهره. الوغ منين قبل ما نديرو الديماراج ديال لو بروجي ديالنا، بيان سور كانوا بزاف ديال لي ديفيكولتي. بيان سور ك انسان اول مره غيدير ان بروجي ما كيكونش عارف شحال خاصو ديال الفلوس، يعني كتهضري على ان شيفر دافير ما عارفش كي خصك تعزلي السيلاب ديال لي كليونط اللي باغا تعاملي معاهم اولا لي كليون، حيت في لو بروجي ديالنا كيعتمد على لي فام لي زوم لي زونفون. دونك السيلاب ديال لي كليون خاصك لونطوراج فاش غادي ديماري داك لو بروجي ديالك. هادشي يعني خلانا نبحثوا ونشوفوا الناس اللي كاينين قبل منا، و اونتر بارونتيز حنا ما بغيناش نديروا لا كوتور يعني كما كنقولوا خياطه، حنا بغينا نديروا شي حاجه جديده. هادشي كما قلت لك خلانا نبحثوا بزاف وناخذوا لي بوين فيبل ديال الناس اللي قبل منا وناخذوهم كبوين فور ديالنا وخدمنا عليهم. ولي ديفيكولتي كيبقاو دائما، غير كل ايتاب وكتكون يعني كل ما كدوزي من ايتاب كتلقاي ايتاب اخرى صعب منها. المجتمع دائما كينظر للحرفه وكانه يعني داك الانسان اللي ما لقى ما يدير، اللي ما بغاش يقرا، اللي ما كملش لي زيتود ديالو كيلتجئ انه يدير حرفه كوم كوا شي حاجه اللي غيدخل بها مدخول قوت العيش كما كنقولوا. فانا لا كنقول بانه الانسان الا كان كيبغي واحد الدومين فراه كيقدر يعطي فيه. و اون باراليل ديال الديزاين رجعت انني نكمل لي زيتود ديالي. لا مارك ميرفا ديزاين ان شاء الله بغيناها تكون ناسيونال وعلاش لا انترناسيونال، وعلاش لا تكون اون مارك ديبوزي. الفكره ديال ميرفا بدات بشي حاجه بسيطه، كانت مجرد فكره خدمنا عليها وطورناها، ومن بعد قدرنا اننا نديروا شي حاجه اللي كانت في واحد الوقت بالنسبه لينا شي حاجه اللي مستحيله. فحتى شي حاجه ما مستحيله، انسان غير يجتهد ويقلب وربي كيكمل. لظروف شخصيه اضطرينا انني انا وفاطمه زهره نحبسوا هنايا في المغازان ديالنا، وما قررنا انها ما تكونش النهايه ديال ميرفا. عوض ما غنبقاوش حنايا لي دو انصومبل، قررنا قلنا علاش لا فاطمه زهره تكون دير فرع في مدينه اكادير وانا نبقى في مدينه المحمديه، وهكا غتكون استمراريه ديال السميه ديال ميرفا ديزاين. عوض ما غادي تحبس غادي بالعكس تزيد تعرف من المحمديه كازا تولي في مدينه اكادير، وعلاش لا تكون ناسيونال. وهادشي علاش خدامين بوغ لانستون. كنوجدوا ان شاء الله يكونوا عندنا جوج ديال الفروع، وحده في مدينه اكادير وواحد في مدينه المحمديه. السند الرئيسي ديالنا هو لي بارون ديالنا، خصوصا في الكوتي ديالي انا كندوي على الوالده ديالي، هي اللي مسانداني بقوه كما كنقولوا قلبا وقالبا، وهي اللي كتمد ليا يد العون يعني بزاف، وهي اللي كتشجعك على شي حاجه الا كنتي كديريها باغامو وكتشوفي راسك فيها، فنهائيا ما كتحبطكش، بالعكس كتزيد بك القدام وكتبعك في داكشي اللي نتيا باغا. وفي لو كوتي ديال فاطمه زهره حتى هي لا ميم شوز، الوالدين ديالها بيان سور حنايا كنخدموا وكنديروا داكشي اللي حنا كنبغيو، مي ضروري كتبغي شي حد اللي يعاونك كو سوسوا معنويا او ماديا، وحنايا لي بارون ديالنا عاونونا ماديا ومعنويا، وهادشي اللي خلانا اننا نبقاو مستمرين لحد الان، ونتمنى من الله التيسير.
لا مارك ميرفا ديزاين ان شاء الله بغيناها تكون ناسيونال وعلاش لا انترناسيونال وعلاش لا تكون اون مارك ديبوزي. الفكره ديال ميرفا بدات بشي حاجه بسيطه، كانت مجرد فكره خدمنا عليها وطورناها، ومن بعد قدرنا اننا نديروا شي حاجه اللي كانت في واحد الوقت بالنسبه لينا شي حاجه اللي مستحيله. فحتى شي حاجه مو مستحيله، انسان غير يجتهد ويقلب وربي كيكمل.